السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم وبودكاست جديد، ولكن المرة دي مش محدش فاهم حاجة، دي كانت ناس غالبا فاهمة كل حاجة. البودكاست المرة دي هيكون مع أوائل الجمهورية مصر في 3 حالات مختلفة جدا، وكل تجربة فيهم أنا بعتبرها تجربة مميزة. صحيح كلهم متشابهين في أنهم متفوقين، ولكن كل حد فيهم عنده حالة هنتكلم عنها وهنتكلم عن التجربة بتاعته بشيء من التفصيل. ولكن في البداية طبعا نرحب بيهم. نبدأ بالرابع على الجمهورية الأستاذ محمد أشرف شحاتة، الرابع على الجمهورية أدبي، يعتبر الأول على إدارة مصر الجديدة، وكان من طلابنا في العباسية. ازيك عامل إيه؟ عامل ايه بس؟ الحمد لله كله تمام. الحمد لله. ومعانا كمان محمد عمرو هو الرابع على الجمهورية دمج، وكان معانا من طلاب المعادي، ونرحب بيك برضو. ازيك يا أستاذ؟ الحمد لله، زي حضرتك يا بس. أنا قلت الرابع على الجمهورية دمج، مظبوط. مش الدمج أنواع؟ اكيد. إيه النوع الدمج نوع، انا كنت ضعاف بصر، انما الدمج فيه 5 فئات: حركي وسمعي وفئة انا ضعاف بصر، وفئة كفيف وفئة شين اللي هي يندرج تحتيها توحد وميكانيزم داون وشلل دماغي وبطء تعلم. طب يا عم انت احسن الناس وطلعت الرابع على الجمهورية. نرحب بالأستاذة اللي طلعت ال11 على الجمهورية، وهي من طلابنا في حلوان وتعتبر الأولى على إدارة حلوان، وهي ناخد بالنا من الاسم بس عشان ما نتلخبطش يا جماعة، هي روضة مش رضوى عشان هي بتزعل جدا. ازيك يا رضوى بيومي؟ الحمد لله، ازاي حضرتك؟ عاملة ايه؟ الحمد لله ليه بخير. بتضايقي من رضوى؟ عشان ده اسم وده اسم، انا بحس ان طب شوف مين رضوى دي ايه في بقى. رضوى الشربين؟ ما بحبهاش بصراحه. طب هتزعل منك كده لما تشوف البودكاست. لا ما طيب عموما انا برحب بيكم في البدايه، وعايز اتكلم معاكم كده في التجربه بتاعتكم، واقول لكم نبدا بالاول بمحمد اشرف. عايزك تقول لي اول السنه لما بدات انت كنت بتخش ادبي بقرارك، ولا كان بتفاوض ما بين علمي وادبي؟ لا، كان قراري. انا كنت كاتب علمي اصلا وبعدين حولت ليه بقى؟ عشان انا مش شاطر في علمي. يعني مش الكليه هي اللي محدده لك لا التوجه؟ هو انا كان نفسي اخش مثلا طب او هندسه، بس انا مش شاطر في الحاجات دي في قراري. طب دخلت ادبي اول يوم بدات دراسه، بتكلم على سنه ثالثه، انت كنت حاسس ان انت ممكن بعد سنه تكون من ال10 الاوائل؟ لا ولا فكرت فيها؟ خالص. ولا في خلال السنه؟ لا، ممكن في الاخر كده خالص بدات، يعني حسيت كنت متفائل شويه. بايه؟ ايه الحاجه اللي خطرت على بالك كده؟ اوصف لي مشاعر. يعني كنت بدعي ربنا وتفائلت ان هو هيستجيب في مره. دعيت ربنا تكون من ال10 الأوائل؟ لا، انا دعيت ربنا يكون الاول تكون الأول. عشان اعلى حاجه يعني بجد. أها. ب... فكنت عارف ان هو هيستجيب. طلعت الرابع، حاجه ما كنتش يعني بمستواي انا لوحدي ما كنتش اقدر اطلعها يعني. أمال إيه العوامل اللي ساعدتك في كده؟ طبعا توفيق ربنا اول طبعا حاجه، قبل أي حاجة. والبيت برضو المدرسين اكيد. احكي لي عن تجربة البيت معاك. لا، مش هقدر اعمل كده من غيرهم يعني، مع توفيق ربنا. دور والدك والدتك، احكي لي إيه، دور كل حد، لا حاجة عملية يعني، مواقف عملية خلال السنة. يعني كانت اكتر كلمه بسمعها قوم ذاكر يا ابني من امي. كنت بسمع الكلمه دي كتير لان انا بصراحه كنت لاعبي بالذات في الاول، يعني كنت براكم كتير وكده، كنتش بذاكر على طول الصراحه. بس هما كانوا بيدعموني يعني نفسيا وماديا طبعا. يعني لو وقت ما كنت عاوز اروح اي حصه في اي مكان او اخد مع مدرس مختلف او ايا يكن مم. كانوا دايما معايا يعني. أنت شايف إن الدعم اللي هم قدموه لك ده فرق معاك؟ أتكلم عن الدعم المعنوي، فرق معاك؟ ما كانش في أي حالة هجوم عليك مثلا، تعنيف في بعض الأوقات؟ لا خالص؟ لا، ما افتكرش، مش فاكر. حتى وأنت مقصر فترات حتى تقصيرك؟ وانا مقصر مم. يعني كان باسلوب النصيحه كده اللي هو عشان نفسك. عايز تخش كلية إيه؟ مش عارف الصراحه. يعني لسه هو مش انا مقرر؟ احب اللغات شويه، بس برضه في نفس الوقت كنت بفكر في political science، بس مش عارف يعني. علوم سياسية؟ امم طيب عايز اتكلم معاك يا محمد، وانت الرابع دمج، وتجربتك طبعا في الدمج مع ضعاف البصر. عايزك تكلمني عن تجربتك في المذاكره، لانها طبعا انا عارف ان في ارهاق شديد انك تقرا، طبعا. والمواد معظمها او ما كانش كلها مواد ادبيه، فده كان بتتعامل معاه ازاي؟ هو مبدئيا انا كواحد ضعيف بصر بتبقى المشكله، يعني المشكله مش في القرايه فقط، ولكن هو حتى لما احتاج اروح درس، معظم الناس هو بيشوف المسافه، والله حتى لو بعيد شويه انا ممكن اروح، انما انا ممكن تحصل لي اي حاجه في المواصلات، لازم اكون دارس الموضوع كويس، فيها صعوبات في ان انا اوصل المكان تنقل. في التنقل. طبعا، غير بقى مواقف كتير في المواصلات يعني. قول لي مواقف آه، حصلت معاك. مش عارف، ممكن ما تنفعش تتحكي في لا تنفع الكاميرا. تتحكي، كل حاجه هنا تنفع تتحكي، انا بلس 18. أنا مرّة كنت رايح في حتّة، وأنا جيت أركب في الميكروباص رايح الكنبة درس اللي يعني؟ قدّامي. مم. أركب في الميكروباص اللي في الكنبة اللي قدّامي، فكان في 2، كان في بنت قاعدة في الآخر، وكان في راجل قاعد في الأول، نزل يقعّدني أنا في النُص، أنا مش شايف البنت اللي في الآخر.
فأنا أنا قُمت جاي أسند على الكنبة أقعد، أنا مسكت في رجل البنت. ف ممكن أحكي لك من ده مثلًا 6، 7 مواقف بس يعني. بعد كده بتعرف طبعًا إن أنت يعني ما هي خدتش بالك. والله أنا بصيت فوق أشوفها يعني هي إيه الreaction بتاعها، لقيتها باصة في الشباك، فسكت وقعدت. فالحمد لله. بالضبط. خلّيني بقى تكلمني عن صعوبات التعلُّم نفسها، سيبك من التنقل ده هيواجهك فيه شوية صعوبات وأنت بتتنقل في أي حاجة سواء رايح درس أو غيره، بالضبط. لكن في الدراسة نفسها. في الدراسة نفسها على مدار السنين يعني والّا في ثانوية عامة لأ، في بالضبط؟ ثانوية عامة. ماشي، كان في ثانوية عامة كانت مشكلتي طبعًا في الجغرافيا، في الشارتات والخرايط. فكان طبعًا أنا كنت كل ده باحاول أذاكره لإن للأسف النظام بتاعنا مش مضمون، هو المفروض حاجات ما تجيش بس ساعات هم كتير بيخالفوا القواعد. يعني حتى لو ثانيًا في برضه عايز أوضّح هنا حاجة، لو في حاجة في ورقة الامتحان خالفت القواعد، إمم، ده في أي امتحان، أيوه. بيتراعى ده بعد كده في التصحيح. أكيد. إمم. بس ما حبيتش أحُط نفسي في حتّة إن أنا في حاجة ما اتعلمتهاش، أنا داخل السنة كده أتعلم، إمم. بغض النظر عن أي حاجة، فكنت باحاول أتعلم قدر الإمكان، اللي عرفته تمام، واللي ما عرفتوش خلاص أنا أخدت جهدي فيه. كان طبعًا كنت أحضر في أي سنتر أنا مش شايف السبورة، إمم. فعلى المدرس إن هو يكون بيراعي إن هو يعني لو في سؤال هيقراه، أنا معظم الوقت كنت باعتمد على السمع كحاسة أساسية هي اللي أنا باعتمد فيها على الشرح. إمم. وكنت المواد اللي باحتاج فيها شوفان، يعني مثلًا في العربي في الإعراب إن أنا أشوف الجملة، أو حتى في الEnglish عشان الكلمات والVocab كنت دايمًا باخدهم أونلاين، بحيث إن أنا أعرف آخد screenshots وأعرف أزوّم براحتي إن أنا أشوف، لإن أنا لو حضرتها في سنتر ما كنتش هاقدر. غير كده هو إن أنا أفضل باصص في حصة مثلًا حصص العربي والEnglish ساعات بتجيب ال3 وال4 ساعات في ثانوية عامة، فأنت أنا لو قعدت مركّز في الشاشة كل ده ممكن ما أعرفش أروّح بيتنا، فكان لازم المواد دي طبعًا كانت بتتقسّم عندي في الأونلاين، المحاضرة مثلًا الواحدة كان لازم تتاخد على أكتر من يوم، فكنت محوّل المواد دي. طبعًا هُم دخّلوا الإحصا في المجموع، وأنا بالنسبة لي الإحصا ما كانتش في المجموع، طبعًا برضه فيها إيه charts وحسابات وكده ورسوم، فكان الموضوع ده قالقني شوية لإن أنا مش عارف هيعملوها عندنا إزاي. بس فكانت دي أكبر طبعًا. بيبقى في أدوات المساعدة اللي دايمًا بتساعدني إن أنا أشوف، اللي هي العدسة بتاعتي اللي أنا دايمًا باقرأ بيها. هي مش أحسن وسيلة مساعدة للأسف لإنها مش بتكفر أحسن حاجة. إمم. ولكن للأسف الأدوات المساعدة في مجال الرؤية بتاعتي بتكون غالية شوية، فيعني اللي قدرت أحصل عليه كنت باتعامل بيها دايمًا، يعني أنا لو نسيت على درس أنا خلاص هو الدرس ده طار عليَّ، فهي كانت دايمًا إيدي ورجليّا اللي أنا باشوف بيها. طيب أنا جاي لِك أهو، بس أنا عايز أسألك أنت برضه سؤال. أنا عارف ولسه عارف المعلومة دي قريب من قبل ما نصوّر على طول، إن أنت لو جبت 50% أنت في كليات كتير جدًا مفتوحة لك زي حقوق وزي آداب وزي دار علوم، قُلت لي مجموعة من الكليات مضبوط، المضمونة بالنجاح، بدرجة النجاح. مضبوط. ليه أنت اخترت يعني أنت ما عليكش ضغط عصبي، ليه مصعّب الحكاية على نفسك كده في الدروس وكده؟ هو مش أصحابها، هو الهدف من السنة مش الهدف إن أنا أنجح، ولا إن أنا أخش كلية، هو هدفي إن أنا أخرج شخص متعلم، لإن إحنا في الآخر إحنا بنخش تعليم عشان نتعلم، اللي داخل تعليم عشان مجرد ينجح ما كل الناس بتنجح. أنا ليّا إن أنا أخش كليات الآداب والحقوق والتجارة والألسن ودار العلوم والخدمة الاجتماعية، اللي هي تقريبًا جُل كليات كليات في أدبية. ألسن دي أصلًا دي كلية آمم قمة لوحدها. بالضبط. حتى قسم الEnglish فيها أنا مش محتاج فيه شروطه، يعني أنا باخش قسم الEnglish كده. إمم. يعني أنا لو عايز أخش قسم الEnglish هُم مش هيحطّوا لي الشروط اللي هي الدرجة، يعني هيتبقى عندك في أدبي سياسة واقتصاد وإعلامي تقريبًا هم يعني. دول اللي فيهم الشروط هو درجات. دول اللي أنت بتخشّهم التنسيق عادي، يعني قدّم على الرغبات، أنا حتى ما باقدّمش ساعتها في الرغبات، لو عايز أخش دول من المجموع ده، باروح الجامعة على طول أدّيهم ورقي وخلاص أمشي. طيب الأستاذة لاعبة الكاراتيه أسطورة حلوان اللي كانت أنتِ متوترة ليه؟ يعني ألف مبروك. الله يبارك في حضرتك. احكي لي عن النتيجة لمّا ظهرت وشُفتِ ال10 الأوائل ولقيتِ نفسِك 11، ففرقت معاكِ على حاجة واحدة بس وكان زماني هابقى مع الناس اللي الوزير بيكلمها أو مش كلّهم بيكلمهم يعني. hype كبير جدًا فقدتيه بسبب درجة، اتضايقتِ؟ الأول بصراحة إمم. الأول حسيت إن هو دي حاجة بسيطة أوي يعني، بس بعد كده يعني دي أحسن حاجة ليّا، بس يعني أنا كنت على قد ما أقدر كنت باعمل اللي عليّا. طبعًا كلنا فينا تقصير، بس يعني تعبت، عملت مجهود، إمم. فدي كانت أحسن حاجة ليّا، فأنا كنت بعد كده انبسطت. كنتِ متوقعة إنِّك هتبقي متفوقة والأولى على إدارتِك والأولى و11 على جمهورية وكده في أول السنة، والّا هي برضه ما كانتش مدروسة بالشكل ده؟ لأ، في أول السنة لأ، بس بعد كده برضه يعني في الآخر كده حسيت إن أنا ممكن ييجي منّي. اللي هي حتة اللي هي وليه لأ؟ بالضبط، ما أنا ممكن كده. بالضبط أيوه. كلميني عن التجربة بتاعتِك في المواد اللي أنتِ درستيها. هاسألِك سؤال ممكن يكون يعني اتكلمي فيه بأريحية، استفدتِ من المناهج اللي أنتِ درستيها حاجة؟ أكتر منهج استفدت منّه الجغرافيا بصراحة، يعني مش شكرًا عشان ليكِ، حضرتك خليكِ والله، شوفي نودّي جمالِك فين. بس لقيت نفسي إن أنا
لما باقعد مثلًا قدّام نشرة الأخبار أو حاجة وأسمع الأحداث اللي بتحصل حوالينا، أنا قادرة أفهم ده بيحصل ليه. وكمان حضرتك كنت بتعمل حاجة جميلة جدًا في الحصة، يعني مش بس الشرح، لأ أنا عايزة أفهّمكم إيه اللي بيحصل حواليكم، الحاجات اللي هي أنا فاهمة إيه اللي بيحصل، أنا مش زي أي مواطن عادي ده مش عارف مين بيضرب في مين، لأ يعني قادرة أفهم جوانب أكتر من كده شوية. التأثير اللي أنتِ اتعلمتيه خلّيكِ تدركي شوية الدنيا حواليكِ بيحصل فيها إيه. بالضبط. تمام. طب ننحي الجغرافيا، إيه أكتر مواد تانية حسيتِ إن أنتِ استفدتِ منها؟ خدي بالِك أنا باتكلم معاكِ في الموضوع ده باعتبرِك من المتفوقين، مش مجرد يعني أنتِ جبتِ درجات عالية خلاص، فإيه إحساس القيمة اللي أنتِ خدتيه من كل مادة؟ ممكن التاريخ رغم إنها كانت صعبة، بس يعني التاريخ بيعيد نفسه، فإحنا لو فهمنا الماضي إعلان من غير ما تقصدي والله، كل الناس هتقول بعد كده إن أنا متفق معاكِ. دي حقيقة جدًا، إن فعلًا لو فهمنا الماضي هنفهم الحاضر اللي بيحصل، وهنقدر نتوقع حاجات جاية، فدي برضه حاجة فادتني بصراحة، حتى لو كانت صعبة. طيب نرجع لك يا أستاذ ونمشي كده عليكم أسئلة سريعة تردوا عليا. هو إيه أكتر حاجة كنت بتتهزأ بيها في البيت؟ أوائل الجمهورية بيتهزقوا يا جماعة عادي على فكرة، فعايزين نعرف إيه أكتر تهزيئة كنت بتتهزقها في البيت؟ مش مهم في ثانوية بقى في حياتك يعني. لأ يعني أنا كنت باتفرج على مسلسلات كتير وكده. مسلسلات عربي ولا إنجلش ولا إيه؟ لا إنجلش. اتفرج على إيه طيب؟ السنة دي الحاجات اللي اتفرجت عليها ولعت. اتفرجت على مسلسل اسمه سوبر ناتشورال وده 300 حاجة حلقة تقريبا. ده على قد السنة بالظبط. خلصت ما عدا حلقة الصراحة زهقت طب فين التهزيق في الموضوع؟ لا كانت ماما كل ما تشوفني قاعد اللي هو بعد المسلسل مش هيحلك في الامتحان وكده كانت هتفضل تهزقني يعني شوية. تنبيط ده. طب بالنسبة للضرب كنت بتتضرب؟ لا يعني أنت لما كنت صغير كنت بتتضرب؟ يعني مفيش مرة شبشب كده؟ لا أكيد طبعا. احكي لي كده يعني عايز أعرف برضو يعني التربية يا جماعة، هل أنتم متربيين التربية الجديدة ولا عادي لا كنت بتضرب وأنا صغير بس مش يعني على حاجة تستاهل، لو عملت حاجة تستاهل عليها الضرب كنت بتضرب. وأنت يا عم محمد قول لي يا محمد يا عمرو أخبار الشبشبة إيه في البيت؟ أنا ما حدش كان بيقول لي حاجة في الثانوية اللي هو اعمل اللي أنت عاوزه. طب قبل الثانوية؟ لا قبل الثانوية ما تعندش بقى. يعني قول لي كانوا بيضربوك كانوا بيزعقوا لك؟ ده كده لا ما عندناش كان موقف. أقول لك حاجة قول لي أجمد عنها. لما كنت بكسر نضارتي. بتكسر نضارتك ليه؟ إيه؟ ما كنت طفل كنت بلعب يعني طبيعي يعني مثلا كنت أكسر النضارة فيعني عينك ما تشوف إلا النور. هي فعلا عينك كده بتشوف الا النور. هم كده قاصدينك حرفيا. طب وبعدين يا سيدي كان ايه اللي رد فعلهم هم لما انت بتكسر النضاره وكده؟ كنت انت بتتعامل مع الموضوع ده ازاي؟ تكسرها تاني ولا ايه؟ لا كان رد فعلي بقى في الاخر ان انا في تانية ثانوي قلعتها خالص، لو خلاص بقى انا مش هلبسها تاني. انا بصراحه كنت عايز اسالك السؤال ده، هو انت ليه ما بتلبسش نضاره؟ انا دايما بشوفك مش لابس نضاره. واضح. انا عندي ضمور خلقي في العصب البصري، عندي عين -4 وعندي عين -4.5. الناس اللي بتلبس نظارات بيبقى عندهم نوعين من المشاكل، يا اما عندهم قصر نظر يا اما عندهم طول نظر. قصر النظر بيكون زياده في تحدب عدسه العين، وطول النظر بيبقى زياده في تقاعد عدسه العين، فالنضاره هي اللي بتحسن الكلام ده. انا بقى ما عنديش مشكله في العين نفسها، انا عندي مشكله في العصب اللي بيوصل الصوره للمخ، فبالتالي النضاره ما هي الا وسيله بتكبر لي حاجه بسيطه، يعني الفرق لا يذكر وفي نفس الوقت بتقلل الاجهاد على عيني. فكان بالنسبه لي قلعها كان مش فارق قوي. لا مش فارق قوي. في المدرسه بتاعتك هي كانت مدرسه متخصصه للدمج ولا كانت من مدرسه غير متخصصه؟ لا كانت مدرسه متخصصه للدمج ودمج ضعاف البصر بالذات. طب يعني كانت مهيئه للحاله بتاعتك. بالظبط. دي حاجه كويسه طبعا. بالظبط. كان بيوفر عليك بقى ان انت تقول لمدرس اشرح لي اعمل لي وريني. بيوفر على الطلاب لان احنا كلنا سواسيه. انت مش هتعرف تقول لي حاجه، كلنا زي بعض. وفي نفس الوقت احنا كلنا فصول صغيره. انا مدرستي كلها 60 عيل، اللي هو ما يجيش مثلا فصل في مدرسه حكومه، احنا كنا مثلا بنبقى 6 7 في الفصل، فانت قاعد تقريبا في درس خصوصي. الاخر انا ما كنتش باخد دروس تقريبا لحد ثانويه عامه، غير يعني في ماده او 2 بكثير قوي خدت في اعداديه وبرضه قعدت بعد الاعداديه. فبتلاقي ان الموضوع ده مترعى قوي. طبعا ده اكيد احسن من تكون في مدرسه الدمج فيها يعني طلاب دمج وسط مدرسه عاديه، لان في كده برضه. في الاثنين. انت ليك ان انت تعمل دمج في اي مدرسه، والمدارس اللي بترفض وزاره التربيه والتعليم بتجبرهم، مالوش حق انه يرفض يدخلك. ولكن ده طبعا بيأثر على الاولاد بشكل كبير، سواء كان مدرس مش فاهم. واجهنا احنا طبعا مدرسين يعني ما عندهمش رحمه، مع انه المفروض هو الشخص الكبير اللي يكون بيعلم الطلاب. ولكن يعني واجهت فتره من حياتي لما جيت اخد درس في اعدادي، كان في ثالثه اعدادي بالظبط، مدرسه انجلش ما كانتش راضيه تاخدني. كان لحسن الحظ ان امة صاحبي اللي كانت بتكلمها عليا كان عندها نفس
مشكلتي تقريبًا، فاديتها كلمتين. المهم أنا رُحت أول حصة كنت باسمّع الكلمات، ما كنتش حضرت الحصة اللي فاتت بس سمّعت الكلمات حفظتها يعني قبل ما آجي. أنا مسلّم آخر واحد الكلمات، هي ساحبة الكشكول بتاعي من تحت بقى عشان تثبت فقط إن أنا إيه، لأ أنا مش هاقدر أواكبها فتمشّيني، لقيتني مسمّعها كلّها صح. فيعني محتاجين الكبار يكون عندهم وعي، لإن كده الصغير بيقتدي بالكبير معظم الوقت. والله إحنا محتاجين برضه أقول لك على حاجة، إن إحنا نبقى مدركين إن كلنا أصحاء أو عندنا أي مشكلة، كلنا بنواجه الظلم في الحياة، فما تاخدش الموضوع إن هو كان ظلم واقع عليك بسبب ظرف معين صحي. حتى الأصحاء بيقع عليهم ظلم من بعض الناس اللي هم أصحاء برضه ويبانوا أسوياء وإن كانوا مش أسوياء نفسيا. ده أكيد بالضبط، ولكن اللي عاوز أقوله إن أنت تجربتي أنا إن أنت بيكون يعني أنت أصلًا نفسيًا مش بيكون أحسن حاجة. يعني الضرب بييجي كمان لمّا يكون في سِن صغير أو بتتعرّض لمدرس في سِن صغير في شيء من ده، اللي هو ما بتبقاش فاهم أنا ليه كده، غير لمّا يكون وقع عليك ظلم. فأنت كشخص عادي أنت وقع عليك ظلم من شخص هو already بيظلم، مش معاك أنت بالتحديد، لإن أنت عندك سببٍ ما وأنت شايف بقية الناس زيك، فأنت إيه اللي هيخلّيك تفكّر في حاجة؟ إنّما أنت في حالتي أنا أنت بتكون شايف إن أنت اللي فيك الحاجة مش في الشخص اللي قدّامك. ولكننا في الآخر قلنا إن إحنا برضه مسمّعين الكلمات زي الفل، وإن إحنا رابعين على الجمهورية وجامدين جدًا، جدًا، وشرف لأي حد يا معلم إن أنت تكون من ضمن الطلاب. والله شرف لينا بس. الله يخليك يا حبيبي. والأستاذة بقى، نرجع للشبشب، عشان أنتِ فاكرة إن أنا نسيت، لأ أنا عايز أعرف إيه أخبار بقى التربية الحديثة في البيت؟ لأ خالص يعني ما شمّيتش ريحتها. بس يعني يعني المجتمع هو بيخاف على البنات أكتر، يعني كانت بنت يعني بيبقوا عايزين نحوّط علينا أكتر، فممكن مجتمع هنا تقصدي أسرتِك يعني. أنا اتولدت في مجتمع كده، يعني مثلًا في مجتمع كده، بس فيمكن بس طبعًا كلّه كان دافع حُب وخوف، في مواقف يعني عادي، ما يعني بابا وماما مش هيشوفوا الحلقة دي، ولا ماما موجودة ورا الكاميرا دلوقتي. يعني مثلًا ماما إمم. كانت بتفشّر الحاجات بتاعة الخشب بتاعة الطبخ دي عليّا، بتاعة المطبخ. اللي هي عارفة المعلقة الخشب بالضبط. ده تربية حديثة جدًا. جدًا، يعني كانت كلّها بتتكسر عليّا، كان في خرطوم آه. في حاجة كده حلوة suspense تمام. بس الخرطوم ده بتاع بابا، كان في خرطومين عشان لو واحد إحنا رميناه يبقى في spare، الناس عاملة حسابها على كل حاجة. تمام. بس أنا حاسة إن أنا يمكن شخصيتي يعني لمّا كبرت حسيت إن هو أنا مش متضايقة، إمم. يعني أنا في جوايا هيبة لأمي ووالدي، بس وباحترمهم. طبعًا لمّا كبرت الموضوع ده يعني ما بقاش موجود، ما بقاش موجود والّا قَل؟ لا ما بقاش موجود، ما بقاش موجود، بس عايز أسألك عن هواياتك، إيه الهواية الأساسية بالنسبة لك اللي أنت بتحبها واللي ممكن بتضيّع فيها معظم وقتك؟ هي الفرجة على المسلسلات تعتبر هواية والّا؟ لأ، يعني دي مش هنعتبرها ماشي. أو هي هواية بس يعني غيره. ممكن كنت بانزل الgym برضه في تالتة عادي. جيت لي أنت مرّة لابس شنطة كده، لابس شنطة شنطة تدريب أو حاجة كده، والّا كان حد شبهك؟ ممكن حد شبهي ما أعرفش، أنا فيش ناس كتير شبهي يعني، بس كنت بانزل عادي يعني بانتظام لحد آخر شهرين عشان كنت مراكم حبة فكنت بالِم نفسي يعني. يعني المراكمة في كل الناس حتى أوائل الجمهورية عادي، الإنسان لابد منه يعني. عادي يعني. وأنت هوايتك يا محمد يا عمر إيه؟ أنا باحب كل ما يخُص علاقة بالتكنولوجيا. كنت باتعلّم برمجة قبل ما أخُش ثانوية عامة، اتعلّمت شوية في مجال الmobile application، إمم. في حاجة بتشتغل على cross platform اللي هي flutter. بالآخر أنا كنت باتضايق أوي من منصة مدرسين، كنت أقعد أنتقد فيها أقول دي كذا ودي ما تتعملش، طب كان والله الموضوع منصتي إيه؟ إيه؟ منصتي كويس، تدّيها كام من 10 يعني؟ 5. شكرًا والله مش عارف أشكرك. غيّرتها والله السنة الجاية خلاص. آآ وأنتِ يا أستاذة إيه هوايتِك؟ الكاراتيه بتلعبي كاراتيه من إمتى؟ احكي لنا كده. بقى لي 11 سنة. معلش أنا الكاراتيه ما افهمش أوي، في 2 بيفايت وفي حاجات كاراتيه كده بيبقى هو لوحده، أنتِ بتلعبي إيه بقى فيهم؟ الfight. الفايت. اتضربتِ كام مرّة؟ لأ ما عدتش كتير جدًا، يعني أنا باتصاب أكتر ما باعيش أصلًا. إيه اللي حببِك في الرياضة في الكاراتيه؟ آمم، ممكن ثقة شوية في نفسي. باتضرب كتير ممكن باحس إن هو كلام عميق شوية، بس باحس إن الملعب ده هو الحياة. الملعب. آه، أوكي. إن فيها خسارة، فيها مكسب، ممكن أتظلم، ممكن آخد حقي، ممكن تبقى أحسن لحظة في حياتي، ممكن تبقى أتعس لحظة في حياتي، فباحس إن ده حياة ملخص الحياة تقصدي يعني. لأ كلام عميق فعلًا. لغوا الفلسفة بس معانا فلاسفة برضه. أنا هاسألكم سؤال أنتم ال3، هو سؤال يخصني أنا، يخص الشغل بتاعي، أنا شخصيًا هاستفيد منه.
وانتوا الثلاثه كنتوا من طلابي طول السنه، يعني كنا بنتقابل مع بعض طول الاسبوع في سناتر مختلفه، يعني في العباسيه وفي المعادي وفي حلوان. ايه الحاجه اللي في شغلي اللي انت تنصحني انا كاحمد غنيم مدرس ان انا اغيرها السنه الجايه او اضيفها، بلاش حتى اغيرها يعني اضيفها من وجهه نظرك؟ هو انا كان مضايقني بس موضوع حل الواجب وكده عشان كان على المنصه. انا كنت متعود على اليوتيوب، اغلب المدرسين كانت بتعمله كده يعني. الفرق ايه؟ الفرق ان الديدلاين مثلا، ان كده كده اللينك ده برايفت، لو طلبته من الاسيستنت غالبا، وبرضه لو طلبته من الاسيستنت هنا هخش اعمل، بس المنصه كان فيها شويه مشاكل في اول السنه بالذات. هي المنصه ما انا عارف. مشاكل بس هي اتعالجت يعني خلاص. فكده اتغيرت. فكده تمام، ممكن كده تبقى تمام يعني، تبقى المشكله اتحلت بالنسبه لي. المشكله اتحلت. كان يوتيوب ما فيهوش مشاكل خالص لو كان على اليوتيوب، لكن لو كان على المنصه المنصه وقتها كان فيها شويه مشاكل، فكده الموضوع لو اتحل فخلاص مش هتبقى فرق. دي كانت الحاجه الوحيده اللي كانت ساعات يعني بتاكل مش اشتغل على الموضوع خلاص تمام عشان الاجيال اللي جايه. تمام. دي تنميه مستدامه بقى وروح تانية سنه. وانت يا محمد؟ انا الصراحه مع محمد المنصه بالنسبه لي كانت كابوس، يعني حاجه جايه على المنصه، لا انا خلاص يا عم انت زهقت من المنصه بتاعتك، خلاص يا عم والله اديتها 5 من 10 وعملت ومش هشيلها في المونتاج. تمام. ايه تاني غير المنصه؟ لا في شغلي انا، في انا كاحمد غنيم، يعني انتوا بتتعاملوا معايا بقول لكم على الارض، فايه اكتر حاجه ممكن تتغير؟ لا، شايف النظام كان الصراحه عظيم، ماسك نفسه ومش سايبني ان انا اتوه ابدا، فهو بالنسبه لي كنظام او كشرح حضرتك، لا كانت الدنيا كلها ممتازه. طب يا سيدي كتر خير. استاذ؟ أنا ممكن يعني كنت سنتر فعرفت المنصة يعني. لما هم كانوا سنتر برضه، بس هم عشان في جزء من الشغل بيبقى على المنصه فبيشتكوا منه، يبقى اكيد الشكوى دي كانت عند طلاب الاونلاين اكبر، وده وصلني طبعا فانا عدلته السنه دي بشكل كبير يعني. فلا أنا مش شايفة إن في فرق شيء. خالص مفيش اي حاجه نضيفها. طب ناخد العكس بقى، حاجه عندي كنت بتتمنى انها تبقى موجوده في كل الدروس وفي كل مصادر تعليمك او اماكن تعليمك. نبدا بشحاته. ممكن حوار قفل الموبايلات ده شويه، لان ساعات بيبقى الموضوع اوفر يعني انت عايز الناس كلها تهتم بموضوع قفل الموبايلات، او على الاقل مش قفله، يعني على الاقل ان هو ما يبقاش فيه صوت او ازعاج كتير او كده. بس يعني دي حاجه كويسه عندنا. دي حاجه كانت كويسه، على الاقل ما كانش فيه موبايل بيرن يعني، ولو كان بيرن كنت حضرتك بترد على طول. طب يعني انا غلطان؟ لا اصل حضرتك طالما وضحت في الاول ان محدش موبايله يرن او كده، فلا حضرتك مش غلطان. انت عارف ان احنا لما بنخش الجامع نصلي المفروض ان الموبايلات تتقفل، وده مكان اهم مني طبعا او اهم من اي درس في الدنيا، صح؟ طب انت لما بتصلي الجمعه بيحصل ايه؟ ساعات في موبايلات بترن. مشكله مجتمع دي، مش مشكله دروس ولا حاجه. وانت قول لي حاجه عندي كويسه عايز تعممها او تلاقيها موجوده في اماكن كتير. والله انا عندي اكتر من نقطه. حلو. قول حاجه كويسه ثروات المنصه يعني. فكره الكومبوهات، وسط ما احنا بناخد في الحصه ان احنا مش بنوقف فتره طويله واحنا واخدين الكومبو، فبالتالي احنا بنراجع على القديم وفي نفس الوقت واخدين الجديد. فوصلني في الاخر انا في المراجعات انا مش مستني اخد معلومه جديده، انا مستني ارجع الذاكره الذهنيه بتاعتي بحيث ان انا افتكر بس المعلومات اللي كنت واخدها قبل كده واللي انا اوريدي اصلا فاكرها، واحل كتير بحيث ان انا اكون قادر يعني اشوف اكتر من فكره للسؤال. فكره الكومبوهات من وجهه نظرك او من وجهه نظري بما ان انا اللي عاملها، هي المراجعه اثناء الشرح. اكيد مش ان دي مرحله وان دي مرحله، فهو ده اللي انت عايزه يتعمل. بالظبط. هدوء الحصه ان محدش يعني ممكن انا هزر اضحك ما يبقاش الحصه دمها تقيل، بس مش هنفضل بقى بين الحصه كلها محدش مش قادر اسمع حاجه. يعني في حصص بنحضرها في سناتر انت مش عارف مش قادر تسمع على المدرس من كتر الدوشه اللي حواليك. فهو خلاص بالكنترول على الحصه. بالظبط، انه يعني يكون الدنيا كده هو عشان بس انت الطالب اللي معاك يكون فاهم. وخليني اضيف حاجه بالنسبه لك انت شخصيا، لان انت في كلامك قلت ان انت يعني بتعتمد على التعلم على السمع بالظبط فقط. ايوه. فهو بالنسبه لك لازم يكون كومبليتلي في هدوء تام يعني. اكيد خاصه ان انا كمان لما بركز مثلا وانا بحل امتحان او حاجه او بشوف اي حاجه في ورقه انا كتير جدا بصدع، يعني الصداع ده شيء لازم اتعايش معاه كده كده. وطبعا اجهاد تكون عينيا وجعاني خلاص صدعت فانا عاوز اريح، فوجود دوشه حواليا ده موضوع مرهق اكتر. وانت يا استاذه حاجه كويسه عندنا شايفاها تتعمم يا ريت؟ أكتر حاجة بصراحة كنت حاباها جدا نظام المراجعة، الأسئلة مش شرح، يعني أنا عارفة الشرح
أو ممكن معظم الطلبة، بس يعني إن أنا أشرح من خلال السؤال وأفتكر معاه من خلال السؤال وكل جوانب المعلومة، دي بالنسبة لي تحليل السؤال. دي كان بيطلع من السؤال منها 5 أسئلة كده، دي كانت حاجة كويسة جدا. طيب دي حاجة كويسة، وهي في طريقة الشرح يعني الطريقة بتاعتي في الشرح، مع ان في ناس كتير كانت بتنتقد برضو ده، ان لا احنا عايزين المراجعة شرح. انا دايما اقول خلاص احنا خلصنا المنهج بقالنا 7 شهور، كونك عايز تسمع شرح تاني ده احتياج 7 شهور اللي فاتوا. تمام، نشرح جوه سياق الاسئله. طب انت في حد ضيعت ال7 شهور، فاللي انا بعمله ده مش مناسب ليك. هي دي الفكره. فهي نفس الاشياء اللي ممكن تبقى ايجابيه عند حد بس مش مناسبه حد تاني، هو عنده تقصير ما او ظروف ما وصلته للجزئيه دي. السؤال اللي هو مكرر وهساله لكم كلكم، بس عايز منكم اجابات غير تقليديه. عايز اجابات مش كاميرا، عايز اجابات واقعيه. واحد داخل ثانويه عامه دلوقتي بيتفرج على الحلقه دي، تقول له ايه؟ اعمل ايه وما تعملش ايه؟ النصيحه، بس النصيحه من جوه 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 الكواليس، يعني مش الكلام اللي هو. عندك حاجه كده يا محمد؟ هو والله يعني لو ما يراكمش من اول السنه يبقى حلو. انا للاسف ما عملتش كده يعني. يعني انا كنت براكم على ما طول. كده فطلعت الرابع بقى، يلا مش مشكله. لا بس هو يعني بدل ما الواحد يزنق نفسه في الاخر وكده بيبقى الموضوع رخم شويه حتى من الناحيه النفسيه شويه يعني. فهو لو ذاكر اول باول خلاص. اول باول. مم. طب انا ازاي اذاكر اول باول كونسيستنت كده 9 شهور؟ انا ما اعرفش الصراحه. انت نفسك ما عملتش كده؟ انا ما عملتش كده. اه. انا مش هكذب يعني. عندكش حل للموضوع ده؟ لا ما اعرفش يعني انا. انت نفسك لو رجع بيك الزمن مم. هتعمل كده؟ لا انا كنت غالبا عشان انا في يعني كان ممكن بس ابقى احسن شويه، بس برضه كنت لسه وراكم شويه. هو امتى انت بتعتبر ده اسمه تراكم؟ لما يتراكم عليك ايه على ايه؟ اسبوع على اسبوع، اسبوعين على اسبوع على اسبوع. لا لما الحصه التانيه تنزل وانا على الاقل مثلا ما ذاكرتش الاولانيه، مش هقول ما اتفرجتش عليها. ده اسمه تراكم. ده بالنسبه لي. لا ده مش تراكم، ده اسمه تأخير. بس هي الفكره ان هي كانت احيانا ما تبقاش حصه واحده يعني. ماشي، ما هي الحصة امم. هم 5، لو عندك 5 حصص مثلا. اسبوع 5 مواد، امم. حصل لهم ديلي اسبوع اتدلعت، فهيبقى 5 هيتراكموا على 5 تانيين في الاسبوع اللي بعده. ده اسمه تأخير. التراكم ان انا اقعد شهر ما اعملش حاجة. لا ما كنتش بتوصل للدرجه دي الصراحه عشان ما ابقاش كداب يعني. تقدر تنصح يا محمد عمرو حد داخل ثانوية عامة دلوقتي نصيحة مميزة منك انت شخصيا تقول له اعمل كده، او حتى تحذره تقول له اياك تعمل كده؟ عندي أعتقد أكتر من حاجة. أولًا المجهود ده أنت اللي بتبذله والنتيجة بتاعة ربنا، فما تحطش إن أنا يعني لو أنت شايف إن أنت عملت اللي عليك طول السنة، اجتهدت وذاكرت وخلاص ده كان آخرك، وsay مثلًا أنت جبت 60%، فما بقتش هنا المعضلة في ال60%، الله سبحانه وتعالى لما ييجي يحاسبك على الطريق وليس على النتيجة فقط، فهو الموضوع بيفرق كمان من شخص للتاني، وعوامل اللي جات 90% ممكن ما تكونش نفس عواملك ولا نفس ظروفك، كل واحد فينا عنده ظروفه وعنده الحياة بتاعته، وكل عامل مؤثر بيفرق في حاجة، سواء كان نفسي أو جسدي أو غيره. الحاجة الأحسن حاجة تعملهاش إن تخلي هدفك إن أنت تبذل أقصى مجهودك وليس مجموع بحد ذاته. مش مجموع يعني القصة مش درجة. لا القصة مش درجة، وإن أنت طالما عارف إن أنت لو أنا قدراتي مثلًا أنا كمحمد إن أنا أجيب 40 في الجغرافيا وجبت 40 فدي كانت قدراتي خلاص، أنا مش هاقول أنا ليه ما جبتش 60 لأن الله سبحانه وتعالى ميّز كل واحد فينا في حاجة، كل واحد هتلاقي عنده حتة كده في حاجة هو ما فيش غيره بيعرف يعملها. ابعد عن المقارنات. بالضبط، يعني ما أهم حاجة وأنت بتقارن أنت ما عنديش مشكلة تقارن، بس قارن نفسك أنت دلوقتي بنفسك امبارح. هل أنا النهارده أحسن من امبارح؟ لو الإجابة فأنت تمام، ما لكش علاقة بالناس اللي حواليك لأنهم ما عاشوش تجربتك وما عاشوش حياتك، وما تحكمش على تجربة وحياة حد إن هو يعني أنا مثلًا لمّا جبت مجموعي في حد ظريف قال لي سماعات وشاومي، بعيد عن الامتحانات ما بتتصرفش على الاتنين، بعيدًا عن أنا لا يعني كنت أقدر أغش لو كنت حابب، ولكن أنا كنت داخل عقلية إن ده كان مجهودي، فأنا مش هاخد كلمة من حد ومش هادّي كلمة لحد، إن ما حدش ولا يجيب درجة على أساسي ولا إن أنا لو أظلم كان في حد. غش، حتى لو كان في غش. حتى لو كان في غش، بالضبط. في الاول وفي الاخر انت تجربة نفسك يعني، بالضبط. محدش يصادر عليها. بالضبط. واللي تقدر تعمله عشان تساعد نفسك ما تعمله، حتى لو ده ممكن ييجي عليك شوية. يعني كان من أصعب الأفكار اللي عدّت عليَّ أنا كنت جايب كان في بنت بتقرأ لي وتكتب لي في الامتحان،
لإن أنا خطي وِحِش، أنا عادةً ما باشوفش دي من قواعد الامتحان مسموح بيها يعني. هو لأ ده أنت اللي بتطلبه. بس مسموح بيها قانونًا. مسموح بيها قانونًا إمم. فكان الموضوع يعني على نفسيتي أنا شوية مش سهل، إمم. يعني أنا واحد هاجيب حد يقرا لي ويكتب لي، خاصةً إن أنا كمان خطي وِحِش شوية، إن أنا مش شايف أنا باكتب إيه، معظم الوقت أنا باكون باكتب وأنا مش شايف أنا باكتب إيه، إمم. فكنت خايف إن أنا أنقص درجات بسبب إن المصحح مش شايف. وإن نسبة المقالي عندنا يعني مثلًا أنتم في امتحانكم بييجي 2 سؤالين مقالي، أنا مثلًا بييجي لي سكة ال8 ل9 أسئلة مقالي، فكان لازم أكون عامل حساب حاجة زي كده. تمام. وما تخجلش من احتياجاتك، وما تخجلش إن أنت يعني لو جبت آخرك فخلاص، يعني هتعمل إيه تاني؟ بالضبط، هات آخرك. آخرك ده كان 60%، كان 70، كان 80، كان 100%، هو خلاص كان آخرك، أنت هتعمل إيه تاني؟ رضوى، رضوى، أنا واثق بس يعني طب روضة تنصح الناس اللي داخلة ثانوية عامة بإيه نصيحة في الجون؟ أنصحهم إن هم يتقبلوا طبيعتهم البشرية، إن أنا هاقصّر. أحسن دي كمان قوليها تاني كده. يتقبلوا يتقبلوا طبيعتهم البشرية، إمم. إن إحنا هنزهق، إن إحنا هنقصّر، ما فيش حد هيعمل حاجة على أكمل وجه. لا عادي قولي بعد تتقبلوا طبيعتهم البشرية دي أنتِ ممكن تعملي اللي أنتِ عايزاه. إن إحنا ساعات أنا باتكلم عن نفسي، كنت حاطة لنفسي لِستة طويلة جدًا، وكان نفسي أعمل حاجات كتير أوي، وصلت لبسيط منها، ده اللي أنا أقدر أعمله. إمم. زعلت إن أنا ما كمّلتش الباقي، بس دي طبيعتي، أنا هازهق، أنا هاقصّر، إمم. أتعامل مع ده إزاي عشان أعرف أخرج من السنة سوية نفسيًا. إمم. يعني أنا بالنسبة لي ثانوية عامة نفسيًا هي أهم بكتير من الناحية الأكاديمية الصراحة. نفسيًا أهم من علميًا؟ فهّميني دي أكتر. أنا باتعامل مع نفسي إزاي؟ أنا ممكن مثلًا النهارده أجيب مثلًا في امتحان الحصة 20 من 60. إمم. أنا أتعامل مع ال40 درجة أو الغلطات بتاعتي دي إزاي؟ أنا إمم. دماغي اتعاملت معاهم إزاي؟ أنا هاعيط، أنا هاقعد جنبهم وهاركنها خلاص والّا أنا هاعمل تقرير. بالضبط، بالضبط. والّا أنا هابدأ أشوف أغلاطي دي أنا كنت ساعات أنا غلطت في إيه، في أنهي حتة في الدرس، إمم. فده كان بيطوّر من مستوايا. هو التعلم كله أصلًا ثانوية غير ثانوي، أي تعلم هو try وerror، محاولة وخطأ، والتعلم كله جاي من الخطأ، ودي الحاجة اللي إحنا بنحاول نوصّلها للطلبة طول السنين، طول السنة. يا جماعة الدرجة اللي أنت بتجيبها في الامتحان أنا الجملة دي مرّة سجّلتها وبدأنا نبعتها للناس وخلاص، نبعتها لهم random كده، لو أنت جبت 36 من 60 يبقى عندك 24 غلطة، لازم تعملهم في تقرير، ولو جبت 56 يبقى عندك 4 لازم تعملهم في تقرير، لو عملت ده تقرير وده عمل تقرير والاتنين بالنسبة لي 60 من 60 بس. وال36 عمل تقرير وال56 ما عملش تقرير، يبقى أبو 36 أحسن من أبو 56 في الفاينل. لكن هُم بياخدوا الدرجات دي لمؤشرات لحاجات مش حقيقية للأسف الشديد، وده الناحية النفسية فعلًا زي ما أنتِ بتقولي، يُحبط جدًا أو يشعر بإحساس زائف بالتميُّز، لو جاب درجة عالية أوي طب ما في الآخر هي على حتة قد كده يا عالم الباقي ويا عالم الباقي ده لمّا ييجي هيأثّر على اللي تحته إزاي لمّا يتربط ببعض، لإن هيحصل ربطات وتراكمات بين المواد وبعضها. في الختام أنا عايزك تقول كلمة مش للطلبة اللي داخلة ثانوية، بس قُل كلمة لنفسك كده بعد ما خلّصت كده وحاسس إن أنت خلاص وحققت حاجة جامدة، تقول لنفسك إيه؟ هو المفروض لسه بدري طبعًا، يعني لسه في بعد ثانوية عامة كتير إن شاء الله يعني، إمم. وما انساش فضل ربنا عليّا بس. تواضع، مش اعتراف إن دي لحظة لكن لسه في لحظات جاية. هو مش تواضع على قد ما هي حقيقة يعني. إمم. وأنت يا محمد؟ أنا هاقول لنفسي حاجة، صح كان نفسي أجيب أكتر من كده، وكان يعني كان عندي الهدف ده من بدري، ولكن أنا عملت كل اللي عليّا، إمم. يعني ذاكرت طول السنة، نزلت مع مدرسين عاديين، حتى مش متخصصين في التخصص بتاعي عشان أكون قادر أتعلم حاجة، فأنت اتعلمت طول السنة. متخصصين في التعامل مع الحالة بتاعتك تقصد، بس أنا مختلف معاك يعني المفروض إن المدرسين التربويين كلّهم إحنا بندرس في كلية التربية التعامل مع كل الحالات، بعد كده أنا مُهيأ جوّه بفضل كلية التربية إن أنا أخش على حسب أنهي مدرسة أشتغل فيها وحسب احتياجاتي. أنا أختلف مع حضرتك، هاقول لك ليه. إمم. أنا كضعيف بصر إن كل اللي طالبه من حضرتك أو من أي مدرس تاني لمّا أسألك عن حاجة مش شايفها تقولها لي، ده كل اللي أنا طالبه. طب بالنسبة لنظامي أنا كنظام اللي هو معمول نظام الدمج
تمام. المدرسين حاليًا الموجودين فيه هم مش كتير، هم يتعدّوا كده على الصوابع. مش يعني أنا كمحمد لمّا شُفت لهم حصص يعني say في مدرس إنجليزي مثلًا كان بيقول للعيال ما تقروش السؤال، هو محفّظهم في كلمة مفتاحية في سؤال هتطلّع لهم الإجابة. اوعى تقول اسامي. لا، لأ، مش هاقول لأ خالص، مش هاقول أسامي. ماشي. فلمّا حد ييجي لي يقرا السؤال قال لي: "أنت تقرا السؤال ليه؟" طب هل ده تعليم والّا ده حشو؟ لا ده مش تعليم خلاص، اوكي، ب بالض ده هاو تو باس اكزام، بالضبط. يعني ده بيعلمك ال ازاي تعدي الامتحان وخلاص. الناس اللي محتاجة مدرس يكون متخصص في حالتهم هم الناس اللي بيكون عندهم توحُّد أو أيًا كانت الحالة من الحالات الذهنية دي، محتاج يكون حد متخصص تربويًا إن هو يتعامل معاهم. إنما أنت لمّا تيجي تتعامل معايا أنا كضعيف بصر أو كفيف على المستويين تمام. أنا كل اللي طالبه من حضرتك أو من أي مدرس أسأل حضرتك والله السؤال ده أنا مش شايفه، فأنا عاوز إجابته. في مره من الحصص حاجه بيني وبينك يعني حصلت في القاعه افكرك بيها. إمم. انت كنت دايما بتقعد في اول صف أيوه. وانا لازم اقرا السؤال علشان ايه الموضوع اللي انا وانت متفقين عليه. آه. فكنا في حصه، الحصه دي طولت، إمم. فانا بشتغل فقريت اول سؤال، آه. فتاني سؤال ما قريتوش. الناس إمم. معاها، الطلاب معاها علامات، موضوع آه. العلامات إمم. الالوان A B C D آه. حسب الاختيار. فقمت فاتح السؤال وقلت لهم انتوا فكروا وارفعوا العلامه. آه. فقام محمد معديها لي، حرفيا محمد اللي عداها لي سابني تاني. جه السؤال اللي بعده فبرضه قلت لهم اعملوا العلامات، فقام محمد قال لي مستر غنيم اقرا السؤال. قلت له معلش يا محمد ما خدنيش وسط القاعه كده اقرا السؤال. حاضر يا معلم. أنا مش بقصدي بس أنا مش لا عارف بس انا بقول لك يعني انا فعلا يوميا كنت ناسي لان كانت يعني بسيبهم هم اللي يختبروا. أيوه أكيد. أنا برضه إحنا كدعاة وأسرة مكفوفين يعني بنكون مقدّرين إن اللي قدّامنا كويس جدًا ممكن ما يكونش واخد باله أو مش مركّز، وكفاية إن إحنا لمّا بننبّهه هو بياخد باله، إحنا مش طالبين حاجة أكتر. لا ولازم آآ يتقبل ده كمان، ما يعملش ما يبقاش متضايق ولا متعصب ولا حاجه يعني، لان ده في الاخر واجب عليه. وعلى فكره انا عايز استفيد من البودكاست ده بحاجه، ان الكلام اهو يا جماعه صادر من اهل الامر، من صاحب الشأن. وصاحب الشأن اللي هو لا هو مهمل ولا كسول ولا فاشل، ده واحد بيكرم ومن الاوائل. إذا كانت المشاكل دي هو بيعاني منها، فممكن البودكاست ده بشكل أو بآخر بالانتشار بتاعه الجزء ده حد يسمعه، حد ياخد قرار، حتى لو هنحسن الوضع اللي احنا فيه ل 40% نبقى 60% أفضل أو 65 أي خطوة للأمام للي جاي. فده برضو شيء ما كنتش أنا حتى مخطط له من البودكاست، ولكنه هو حالة وظهرت، وأتمنى إن ده ممكن يفرق مع الناس عشان خاطر محمد في شغله وكاريره، محمد في دراسته، واللي زي محمد كلهم سواء اللي أصغر أو حتى اللي أكبر منه في السن. عندي كمان تعليق. أهم حاجة لو في ولي أمر بيسمعني أنت عندك ولد أو بنت أيًا كان يعني عنده حاجة، ما يكونش هدفك بالله عليك من إن أنت تدخّله التعليم إن هو ينجح ويكون معاه شهادة. اهدف ابنك أنت تعلّمه، لإن أنا شُفت مشاكل كتيرة مع أولياء أمور هو مبسوط مجرّد إن ابنه ناجح. وأنت كمان بتعامل ابنك يعني لمّا يكون عندك طفل ضعيف بصر أو عنده مشكلة سمعية أو كفيف، ما تعاملوش أكنه ناقص عقل، هو عقله كامل، هو قادر يفهم ويتكلم معاك عادي، ما فيش أي مشكلة. فأنت بتنزل معاه بlevel المعاملة ليه؟ إن أنت بتكلم حد عنده 4 سنين مثلًا، امم الموضوع مش منطقي. عايز أقول تعليقين على الموضوع ده. التعليق الأول، لو اللي أنت الطريقة اللي بتتكلم بيها في البودكاست ده يا محمد هي دي طريقة ناقص العقل، فيا ريت تبقى كلنا ناقصين عقل زي. الله يشفي حضرتك. الحاجة التانية، إن اللي أنت بتقوله لولي الأمر اللي عنده ابنه أو بنته عندها الحالة دي أنا باعممه، يعني يا ريت يا جماعة يا كل أولياء الأمور اللي أولياتكم أسوياء وتمام التمام مفيش أي مشاكل خالص، برضه يا ريت يا جماعة ما يبقاش هدفكم إن الولاد تنجح وخلاص. لازم يتعلموا حاجة عشان التعليم هو اللي بيدي فاليو أو بيدي قيمة، والقيمة هي اللي بتعلن لابنك سعر في الماركت الواسع الكبير، فيقدر يخش الماركت ويبقى له قيمة كبيرة وسعر كبير ومرتب كبير عشان خاطر يواجه التحديات بتاعة الزمن اللي احنا فيها. بس مش على قد الموضوع ده. الأستاذة الأستاذة قولي نفس الكلمة بعد آخر علقة خدتيها كده في الكاراتيه. قولي نفس الكلمة بعد الثانوية العامة. أقول لنفسي إن ربنا عوضني بحاجة أنا ممكن ما كنتش أتخيلها. بس يعني اوعي تنسي فضل ربنا عليكي لأن هو الوحيد اللي يعني بعدها أهلي ماما. بعد أهلك طبعا، ربنا طبعا في البداية قبل كل حاجة. ورسالة أخيرة توجهها لمدرس الجغرافيا بتاعك اللي اسمه أحمد غنيم المفتري.
يعني حضرتك يا مستر طبعًا بعد ربنا ليك فضل عليَّ طبعًا، وباشكر حضرتك يعني، شكرًا جدًا لحضرتك. ربنا يخليك يا رب، ربنا يخليك ويعلي من قدرك يا ابني والله. ربنا يخليك، اوعى تكون زعلان مني في اي حاجه لا، مش زعلان منك خالص. والله، لا انا والله، مفيش مره طردتك. لأ ما اتطردتش أنا قبل كده. طب وانت يا محمد يعني اكيد مسامحني طبعا في المره اللي انا ما قريتش فيها السؤالين. لا دي توجه لأ، رساله ليه تقول لي ايه؟ والله أنا انا قاعد ممتن معاك كده اهو بتسجل والناس كلها تسمعها. أنا ممتن لحضرتك جدًا إن كان حضرتك يعني ليك اهتمام إن أنت فضّيت لي الكرسي ما كانش حد بيقعد عليه في اليوم بتاعي غير ده، وحضرتك كنت بتقرا السؤال فكان ده أنا بالنسبة لي كده يعني هو خلاص المدرس اللي معايا عمل اللي عليه، مقارنةً بحد تاني كان ممكن يتريق عليّا إن أنا مش شايف حاجة في المدرس في حصة، فأنا كان بالنسبة لي ده يعني ده موضوع كبير، فربنا يعني يخلي حضرتك لأي حد يكون محتاج حاجة زي كده تعملها له. لا يعني ده واجب، انا شايف ان ده واجب حتى انساني، ما هوش واجب له علاقه بان انا مدرس او مش مدرس. حضرتك يا استاذه. شكرا لحضرتك. ربنا يخليك يا رب، العفو. لأن جملة علم ينتفع به أنا فسرتها بصراحه والله دي حاجه انا بشكرك عليها، وبحس ان في الاخر ان اللي انا بعمله كله له قيمه. يعني انا شغلي بحس بقيمته، طبعا بحس بقيمته بالنتيجه بتاعت الناس، لكن دي النتيجه العمليه التسويقيه. خليني اكلمكم بصراحه، العمليه التسويقيه اللي في الاخر انتوا جبتوا درجات حلوه، هيجي جيل بعدكم يشوف انتوا درجاتكم حلوه، واحد من العشرة الأوائل زي العشرة الأوائل، واحد جايب 60 زي ناس كتير جايبة 60. خلاص الراجل ده بيعرف يجيب كده، الراجل ده عنده بيعرف يوصل الناس للمستوى ده، بيفرق معاه تسويقيا. ماشي، هكلمكم عن ده بصراحة، مستوى معيشة، شهرة، أوكي. لكن الحاجة اللي بتحسسني بقيمتي أنا كبني آدم هي علم ينتفع به. هي واحد في كلية حقوق، تالتة حقوق، باعت لي رسالة اوت اوف نوير كده، ناسيني وناسين من انا كنت النهارده بحل في امتحان مادة كذا في كلية حقوق، فلقيت كذا، فده اللي انا افتكرته من شرحك كذا. كلية سياسة واقتصاد. واحد بيعمل دبلومة مش عارف فين، واحد في الشغل بتاعه، في شغله كاريره، يقول لك انا جالي عميل اتعاملت معاه بموقف افتكرتك كنت بتتعامل معانا. واحد في شغله كاريره يقول لي انا اتعلمت انضباط بالمواعيد، ما كنتش بتاخر لان انت كنت معودنا ان احنا لازم ما حدش يدخل بعدك. فمجموعه الحاجات دي اللي بتحسسني بقيمه المهنه بتاعتي، اللي بتحسسني انا بقيمتي كبني ادم، بعيدا عن قيمتي انا كمعلم او كراجل بيدرس او بيشتغل جوه الماركت اللي هو ده شغله واكل عيش. في النهايه انا بشكركم ان انتوا جيتوا وشرفتونا، وعاملين لكم هديه كده بسيطه اللي هي الدروع دي، في هديه يعني ما تلقش بمقامكم خالص، بس انتوا تستاهلوا اكتر من كده بكتير. اي هدايا اخرى مش هنتكلم عنها. انا سعيد ان انتوا جيتوا وسعيد بيكم، وعايز اقول كلمه اخيره لكل اللي بيسمعوني من طلابي، هم الثلاثه انا بكرمهم لان هم نموذج يعبر عنكم كلكم. كل طالب فيكم جاب اي درجه انا متحمل مسؤوليتها، وهي ما دمت انا كنت طول السنه موافق وبقبل ان انت تكون موجود معايا طول السنه، فانا متحمل مسؤوليتك. حتى لو ما جبتش درجه كويسه فده ممكن يكون في شيء من التقصير مني ان انا ما ادركتش ده، التيم بتاعي والسيستم بتاعه ما قدرش ان هو يدرك ده ان هو يساعدك، وانت طبعا برضو شريك في المسؤوليه. كل الناس اللي تفوقت انا بشكرهم جدا، بتمنى لهم كل الخير، بقول لهم ان اللي انتوا فيه ده هو مجرد محطه مش وصلتك لاي حاجه، مش عايز اقول حتى انت في نص السكه، انت في اول السكه. وخدوا من ده معيار وكلمه اخيره، ان اي حد بينجح في الحياه هو بينجح بالاستمراريه، وهقولها تاني، الاستمراريه. في جمله مشهوره وردوا انتوا عليا فيها اللي هي استمراريه السعي بتاعني حتمية النجاح. حتميه حتمية الوصول. الوصول. الجمله دي صح، مع التعليق على كلمه وصول. استمرارية السعي تعني حتمية الوصول لشيء ما، مش مهم ان الشيء الما ده هو اللي انت كنت بتسعى وراه. انا ممكن ابقى ماشي في الطريق ده وانا فاكر ان في اخره كذا، فبسعى فاستمرارية السعي حتمية الوصول، ففجأة تلاقي في كذا تاني، وغير ان نقطة الوصول غير معلومة، غير معلومة الزمان. فاستمرارية السعي تعني حتمية الوصول لنقطة غير معلومة الزمان، وفي نفس الوقت انت مش عارف ايه الشيء ده اللي انت هتوصل له، اللي في دماغك ولا حاجة تانية ربنا شايدها. هو ده المعنى الكبير من الحياة كلها، ومش بس المعنى الكبير من الثانوية العامة.
دي بس كان سبب، كل الثانوية العامة كانت سبب، وجودكم انتوا هنا كان مجرد سبب عشان نسمع التجربة ونسمع اللقاء الحلو ده والكلمتين الحلوين دول. وأنا بشكركم، بتمنى لكم كل خير انتم وكل الدفعات اللي أنا درست لها واللي أنا ما درستلهاش، وكل الدفعات اللي جاية اللي أنا هدرس لها واللي أنا برضو مش هدرس لها، علمي وأدبي وكل طلاب مصر. ربنا يوفقكم جميعا، علشان حقيقي الناس دي هي اللي هتشيل البلد في يوم من الأيام على كتفها. كلام يبان إنه كلام إنشا، لكنه على أرض الواقع هو الحقيقي. شكرا جدا ليكم في بودكاست أعتقد إن طلعت الناس فاهمة حاجة مش محدش فاهم حاجة. السلام عليكم.